تسلمي. شنو اكثر شيء تحبه بشكلك؟ البشرة مالتي جدا حساسة وجدا مميزه، لذلك جاي اعتني بالبشره مالتي. ايام تضحك على خام ابوك. احكي خالص، وقت تحكي بمحرم. اوه. ما ادري. ما يعرف. ما ادري. الحكي بيناتنا، عيونك مدوختني ومن بين طولي. لك جبت لك جربوع. طولك؟ ما تكفاية قدام المتابعين، اسمعني عليك يا نعال يا ابن النعال. قد طولك؟ 172. هذا بنات حبنا علاو مرتب. اي وحده تجيني خاصة على الوالدين. العالم هذا حياتي، والله حياتي. شنو انت؟ كشميش. عرض ازياء. مستهزئين بيه؟ لا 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 لا. جحلة والله جحلة. كيف علاو سكيت كافي. شنو اكثر شيء البنية تحبه بيك؟ تحكي هيك بطرف لساني، طرف لساني. يا اغبياء. مو هسه نحكيها بعدين. لا لا. ابد. هاي شنو صايرة؟ قواجة ولحم جاموس صايرة، كلها تريد تتزوج. شنو اكثر شيء تحبه بالبنيه؟ انت سوالفك ما تبطل منهن، ابن الخيش ابن النعال. كبير زمزم هم ما تنظف يا خايس يا وط. كون قزمي. ايش دعوه هو الكبرى. لا غلط هيك. قلت له شنو اكثر شيء تحبه بالبنيه؟ قال لي تكون قزمه. كلام صحيح. وانت شنو ردك؟ نفس سؤالك. صدق؟ بالسرة تلزم السرة، كل واحد ياكلن عاليا. ايش عجب؟ ما هيك من الله. طوعت الرب العالمين هيجي، ايش حكيت انا؟ والله العظيم قلت له يلا يا ابو الحسنين. مو هو طويل، شلون ياخذ له وحده؟ هي احلى تجي شيء. لهنا. احلى شيء، هي احلى شيء. والله انت okay قزم احسك. انا 170. ايش كبرك، ايش طولك، ايش عرضك، مسلم تركض ورا طوبة، انت تدور جول، دور هدف ثاني، شنو جول؟ صدق؟ والله. ما ادري. ما قوادنا على الوالد. زين، مكان بجسمك ما تحبه او تحسه فاول؟ عزيزي تلانيتي خراني، قلت لك بعد راح البث، يلا. ما في شيء. كرب عرضك، ايش قد نغال. ماكو اي شيء. تحس جسمك سليم؟ اي ما في شيء. والله ما عندي. تنح تنوح. جحلة والله جحلة. جسمك سليم؟ شيء ما يحبه بجسمه؟ شواربه بعد. لا. والله مو قانوني. لك عمي لو انا منك بالحسين الا تفر روحه على الشط. ليش الله ليش؟ بس بعد. مشاكل ما اريد اسوي، قوة هي بس اسوي مشاكل قبل تفتر على حيدر. عليك الكعبة. هاي شنو هاي؟ انت حتى الله يكرهك، انا اقول لك يا اعطيك اياه بالهذا بالصميم، حتى الله يكرهك، خالك يرزلوك ويهينوك وهذا، انت لو بخير كان متت. شلون ما يحبها؟ شوارب حلوة. شنو؟ اعصاب، لا تصير اعصاب. عين والله ما حلوة. عماد. لك والله ما تقدر لي يا قواد، ما تقدر لي كفيلك العباس. حلوة كسر عينه. والله. شنو تحب توجه رسالة لشخص بعيد عنك او شخص انه ما عندك وياه اي صلة اتصال؟ صار لي 12 سنة. واللي يضحك خليه يضحك على نفسه مو علي، okay؟ اخرجك كيف اخرجها؟ عليك يا نعال يا ابن النعال. ليش تدفل عليه؟ ما قوادنا على والديك، اطلع هسه بدينا. ليش هيك تسوي بروحك؟ شو مسوي بروحي؟ يعني شنو؟ لان جاي اضحك عليك؟ هاي شنو؟ كافي تهور، يكرم الله صرتوا هيجي. ايع شنو ايع؟ شنو يعني ايع؟ يعني قصدي شنو اني ايع؟ واضح انها غيرة ترى، واضح مثل الشمس غيرة. ولك ابن. لأن. لانه اللي بجمالي اقل شي ينقال عليه الله. بس ابننا من يلف بامك. نازل عبويا الباشا نفتح دار رشاشة ولا تسلم لا تسلم تطلع بطل عالشاشة. ما هو الحيوان صاحب أطول رقبة؟ صاحب أطول رقبة؟ رقبة الأسد. ها انصدمتوا صح؟ حقكم تنصدمون، لانه اللي بجمالي من الطبيعي تنصدمون منه. طبعا تنصدمون لانه ماكو حد مثلي بالعراق كله. شنو؟ وبوسامتي وبجمالي، فطبعا تنصدمون. حبايب قلبي بعد ممنوع افوت بشارع وواحد يفوت بالدراجه ويجر نسيج، اخوك وياي بعد. شنو؟ ممكن تكون خروفي؟ لا. دكتورة ممكن تكون تي؟ احنا حلوات ترى بدون مكياج، البغداديات غير يا عامة هن حلوات. حلقك مدبق يا عمري، طبيعي حلقي يدبق لاني عسل. طبعا حلقي يدبق، حلقي يدبق، ايدي تدبق، كل شي بيا يدبق. عن دينك سيد علي وحتى شرفك اخت الاثنين بطل خيسه علي. راح اغني بصوتي الي. امك اللي خلفتك، امك فرحانه؟ تدري بيه؟ تدرين بيه لو لا؟ ايش؟ هلا بروح النور هلا وبالدم راح ابصم الها. هذا بط ولا ايش في الحسا؟ هذا نورس. طائر النورس. بنية طلقت من رجلها لان معجبة بيه. والدي اللي يقول العراق بخير والدي. ابو البنية قام عليها دعوة يقول لي طلقت من رجلها بسببك، انا شنو علاقتي بالموضوع؟ كافي. شنو توقعات شنو المباراة؟ العراق. تقولين اي number 1 لو تراوين الملاوي؟ ترى احنا مو حمواتك وراح نغار. السعودية 1-0. شلون تشوفين اداء المنتخب؟ شنو المواصفات العروسة اللي تريدها؟ شو ما كان ما تكون. نرجع الكرة الكويتية أفضل، وإن شاء الله البداية تكون من هذه. الو. يقول شلون ما شاء بس عندها فلوس، يدور فلوس. يدور فلوس. واحد عراق. رمضان احنا ما بينا حد نحكي وما بينا حد نطق عليكم، بس نجي لكم نجيب لكم هاي مال مجيد الشرموخي واقفه على البصره مو على هذا، وهذول جماعه. النوبة متداينين 895 مليار دينار، وجاي يتقاسموها بيناتهم مباشر. عقبه ذولا من ينزمون وكل واحد يرجع للطهارة كان بيه، من راح يتحملها؟ اني وانت. اني.